خطاب يثلج الصدر، خطاب اليد الممدودة مع الجزائريين لا يصلح، وانا قلتها لك قبل. الجزائري ما والفش التعامل بالحسن، والف الضرب على الراس. الجزائري يحب كل ما هو عنيف، نفسيته هكذاك، نفسيته يفهم بالضرب على الراس، ما يفهمش بالتي هي احسن، وما يفهمش بالمحبه، وما يفهمش باللين. تضربه على راسه يفهمك، صح تهضر معاه باللاتي يحسبها يحقرك، يحسبها راك ضعيف قدامه ولا ما على باليش باش. تخيل يا اسعد، اليوم كل واحد يفتخر بالاصل تاعو. بالك الا سقسيتك انت يا اسعد تقول لي نفتخر انني يمني، بالرغم من ان اليمن فيها يمني، أنا يمني، واسأل التاريخ عني، أنا يمني. تفضلي. اذا سقسيتك تقول لي نفتخر باليمن بالرغم من وجود المشاكل اللي راها فيها، تقول لي انا يمني وافتخر. حبي لها رغم الظروف القاسية، رغم المحن طبعا.